نديروا فيديو على شي. Normal, avec plaisir. رانا مع مسيو رشيد، رانا معاه حتى التاليه ان شاء الله بربي نوقفوا معاه parce que هو وقف معنا، هو وقف معنا وشاف فينا، هو اللي ورانا قوي بزاف صوالح، وهذا الشيء نبين لهم باللي مسيو رشيد ما راهش خاسر. الناس حاسبه باللي مسيو رشيد راني في الدوار يا جماعه، في الدوار. وراه مبلينا عليه. Voilà. وما كانش ال réseau وما كانش ال live، كنت تقارعوا ال live، ما كانش ال live، حبسوا لنا كلشي، بصح حنا لحقنا عليه. واي واحد يبغي يجي عنده مرحبا به، parce que انسان ضياف ما شاء الله، والحمد لله يا ربي اللي جينا عنده. السلام عليكم. مرحبا بكم، بارك الله فيكم. فيكم، بارك. عندكم خير رئيس. تراكي واش راكم؟ لاباس رئيس. شفة شفة على بعكية، بسم الله. وراه اصبر اصبر، عيطوا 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 هيا. روح نقول لك نسلم عليك. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والتعليق، ولكي يصلك كل جديد اشترك الآن.